السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم البنات، وش راكم وش حوالكم؟ إن شاء الله كامل تكونوا لاباس، صحة عيدكم كامل، كل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم الصحة والهنا سنين دايما إن شاء الله في حياتكم وحياة والديكم. شوفوا الفيديو راهو retard يا البنات، راني ما قعدتش خلا، هذاك هو عندي ضياف وانا ثاني خرجت يعني نمالين راجلي، رحت غافر ليهم وهم هما جاو عندي وانا رحت عندهم وما قعدناش. هذيك اللمة ما نقدروش يعني نفوتوها علينا، والحق تاع ربي هذا وين قلت يعني نشارك مع احباباتي الفيديو تاع قبل العيد بنهار. واش درنا يعني انا وبنياتي، كما راكم تشوفوا لهنا. على بركة الله، شوفوا قبل ما نبداو الفيديو نصلوا كامل على النبي صلى الله عليه وسلم ونبداو على بركة الله. هنا اول حاجة بديت لكم بها، شوفوا نظفنا الصاله، غسلنا ذاك ال cache-rideau deux panneaux هذوك كامل غسلناهم شيحناهم، ومن بعد درك هي بنتي قاعدة تركب فيهم. عزكم الله مسحنا هذوك من الخبال، نظفنا الدنيا على الكيف. البالكو هذاك ثاني لقينا فيه شي يعجب الخبال، راكم تعرفوا مع هاك الغبارات والاخر، طول نحل الباب تاع البالكون تهواو هكاك والاخر نهواو بالديار، هاو الغبرة هذيك تدخل لينا لهنا برعاية اي كلين. شوفوا صدقوني يا البنات ننصحكم به، الحق تاع ربي انا كنت ما نشريش الحق والاخر، بصح لقيت عليه منظف معقم هايل متعدد الاستعمالات. كما راكم تشوفوا هنا راهي بنتي قاعدة تمسح، يعني مسحت كلش، la living هنا، la table basse، table manger، مهم ما خلت ما تمسح. وقولوا لي نتوما واش درتوا فيها، واش حوالكم، عيدتوا مليح، رحتوا لمالكم ولا ما زلتوا؟ شوفوا مهم من هذا المنبر يعني نقدم لكم كامل تحية كبيرة كبيرة، خاصة المتتبعات اللي يعني جدد اللي دخلوا لي واللي مكثر خيركم، مرحبا بكم عندي، دار داركم ونظيفه عندكم. المهم البنات لهنا ها هي بنتي مع البخاره هذيك مسحت كلش لكم، على بالكم الغبار ديما كاين. حطت هذا حمل المصحف لهنا. المهم راكم تعرفوا كيما كل بيت جزائري تنظيف، مشتريات. المهم هذيك التحرحيره تاع العيد هذيك ديما كاينه. لهنا الصانيبو هذا برعايته تاع الخزامه، نموت على تاع الخزامه ولا هذاك الابيض. نشفت فحفت الدنيا على الكيف. زاد جابت لهنا على الريدوات باش تركبهم كامل تاع الغرف تاع الصاله تاع الاخر ثاني تاع الكوزينة، غسلناهم كامل الحق تاع ربي. المهم البنات شوفوا واش راح نقول لكم، ما تنسوش يعني الناس مساكنين ما ضحوش. شوفوا نقول لهم العقوبة ان شاء الله العام الجاي، وما تنسوهمش، لازم نخرجهم من هذيك الضحية هذيك. ثاني كاين ناس كيما ديما نقول يعني الناس مساكن كي ما يذبحوش ما يهضروش، فهمتوني، ما يقدروش يهضروا، يقولوا يحشموا مساكن عندهم عزه نفس. المهم هاكم على بالكم حنا لازم نتفكروهم. لهنا شوفوا الثلاجة كي نقولوا العيد نقولوا لازم تنظف الثلاجة. حطيت كاسرونه تتغالى يا البنات، هذه تدبيره هايلة. نغلوا الماء خلاه وباه يهبط هذاك الثلج ثم تغلقوا على الباب على الماء هذاك اللي متغالي، الفار هذاك يطلع ويهبط لكم الثلج. ثاني رشوا شوية ملح، هذه تدبيره هايلة ننصحكم بها. حنا ما درناش هذاك التنظيف العميق ونسيحوا المياه والاخر، كنت قبل نديرها درك عدت عادي البنات، ما نخسروا الثلاجة تاعنا فرات. اصلا هذاك الجافيل هذاك ما ننصحكمش به، راه يصفر لكم الثلاجة. كلين هو اللي ينظف ويعقم ويدير كلش. ها شتوه. المهم مسحتها مليح، نظفتها، عقمتها، فرزت الشي اللي طيشتو اللي محتاجته، و تما دخلته ثم الثلاجة كي ركبتها. هنا كما راكم تشوفوا راح تشارك معاكم بنتي حلوة هايلة سهلة ماهله خفيفة ظريفة بالجبن والبنه، ما نحكي لكمش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عيدكم مبارك، ربي يتقبل منا ومنكم ويغفر لنا وليكم إن شاء الله. جيت راح نشارك معاكم هذه الحلوة الاقتصادية بمقادير مضبوطة والبنة تاعها تجي تذوب في الفم ما شاء الله، تسلكوا بها رواحكم مع قهوة العشية ولا في مناسباتكم الخفيفة. القاطو هذا اسمه قاطو الجبن ولا ال gaufrette. شوفوا درت 125 غرام، واللي حاب يضاعف ال quantité يدير 250 غرام تاع زبدة طرية بحرارة الغرفة. درت عليها رشه تاع ملح، تقدروا تستغناو على رشه الملح، 3 حبات تاع فرماج، اي نوع من الفرماج اللي حابين تستعملوه. بالنسبة للناس اللي راح تضاعف الكمية ديروا 6 حبات تاع الفرماج، رشه تاع la vanille. خلطت كل شيء مع بعضه، دخلت هذيك الزبدة مع ال vanille ورشه الملح ومع الفرماج هذاك. 4 مغارف كبار تاع للنكهه هذه تقدروا تستغناو عليها ايضا، تاع ال gaufrette، اي gaufrette تستعملوا، de préférence تستعملوا هذاك تاع la vanille اللي ما فيهش الشوكولا من الداخل. حنا هذا الشيء اللي كان متوفر عندنا تاع الشوكولا، بصح عطاها واحد ال goût يعني ما شاء الله. خلطت كل شيء مع بعض ومن بعد بديت نلم ب la farine حتى تولي لكم يعني القوام تاع العجينة تاعنا كيما وريت لكم طرية ونقدروا نتحكموا فيها. شكلت حربوش وبديت نقص مقيرطات، حطيتها في ال four يعني الطيب مباشرة، ما فيها لا خميره لا زيت لا بيض، يعني حلوة سهلة واقتصادية جدا. حطيتها في ال four، طابوا المقرطات تاعي خليتهم يرتاحوا شوية يعني تتنحى لهم هذيك السخانه، ودرت يعني العسل، انا درتهم في العسل، تقدروا ديروا في المربى تاع المشمش. غطستهم في العسل وخرجتهم مباشرة، درتهم في ال gaufrette هذاك. تقدروا ديروا في بلاصة ال gaufrette يعني ترمدوهم في الكاوكاو مقلي ومرحي، وتقدروا ترمدوهم aussi في ال noix de coco يكون مقلي. ومن بعد هنا كما راكم تشوفوا هذا مقتطفات خفاف. شفتوا الشيء اللي بقى لنا من القطوات اللي درناهم كامل، خلطتهم مع بعضهم ودرت بهم هذا البنيون simple خلاه. لا حبيتوا يعني نشاركوا معكم الوصفة تاعو خلوا لنا تعليقات في اسفل الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعطيك الصحة هدوله، الحلوة هذه ان شاء الله تكون عجبتكم واستفدتوا منها ولو بالقليل. وهنا مقتطفات البنات بركة تاع البقلاوه جات هايلة، دوك نشوفوا نهار كنش نهار نزيد نهبط لكم فيديو تاعها. المهم البنات لهنا ثاني هنا قبل عرفه بنهار البنات خرجت انا وولدي بهاء الدين وبنتي المتوسطة، شرينا له كسوه العيد ensemble اللي راح نشاركو معاكم، وشرينا له شلاكه. المهم واش حنقول لكم، لقينا كلش تهز، سكتوا عليا حتى يعني numéro تاع قداه يلبس، يعني هو هكا لقيت غير 42 43 تهز كلش. وهنايا شوفوا شرينا شوية حويجات اللي يلزمونا، كما نقول لكم انا كما تقولوا العيد تقولوا صانيبو، تقولوا غسول الاواني، نموت عليه الامير هذايا يعني تاع القارص هايل البنات، يخرج الماعن على الكيف. ثاني هذاك صانيبو الابيض ثاني على الكيف وبسعر معقول. شوفوا كانش نهار ندير لكم فيديو تاع مشترياتي ومنين نروح نقضي والاسعار كلش. لهنا هذه الكاطو هذا بسكوي هذا راح ندير به بنتي البنيون. المهم هنا هذا ثاني كي تقولوا العيد تقولوا ساشيات هذا تاع عزكم الله poubelle. ثاني جبنا الجبن، جبنا قداه حاجة يعني حوايج يخصونا. الهنجات هذه ثاني البنات promotion غير ب15,000 هذم 3. الحق عاونتني شوية نمسح بها ساعات هكا، والله كرهنا من هذاك الغسيل كل يوم الجافيل حرق لينا دينا، وليت نستعين بها هي. الشوكولا هذيك طبعا راح تذوبها على البنيون بيضة وفي ال marron. هنا التاي ثاني اللي لازم في العيد مع داك الدهون وذوك الشحوم هذوك ينحي تاع القلب. ورقة طهي الألمنيوم ثاني شريت البيدون هذا أعزكم الله، شريت هذاك السلة هذيك عجبت لي، قلت يعني مهم منظم هكا، كنت ندير فيها القش، ندير فيها ثاني ال plat هذاك فيه الخروف تاع العيد، واش عجب لي واش عجب لي هايل. شوفوا السلة هذيك ب25، ال plat هذاك ب25. ثاني هذه تاع الطابع تاع الحلوة هذا عجب لي الكيف غير ب10,000، فيه عيد سعيد هذاك. ثاني غسول liquide تاع اليدين هذاك ما نستغناوش عليه تاع الازرق هذاك كما راكم تشوفوا. هنا هاو الخروف تاعنا، خايفين من حقوق النشر ما حبيتش تصوروا قد قد. المهم البنات اللي هنا ثاني كما راكم تشوفوا الحميصه لازم نرنخوها، كاين حتى اللي طيبها، انا الحق ما نكذبش عليكم ما نطيبهاش، نخبيها هكاك بركة يعني 24 ساعة على 24 ساعة هكاك تترنخ، ومن بعد نخبيها في المجمد كي نحتاج نجبدها. السلاطه كما راكم تشوفوا كامل مقتطفات بركة، السلاطه تاع ال betterave تاع ثاني الاخر السناريه، الحنة ثاني شاركتها معكم الفيديو السابق. شوفوا تخرج هايلة يا البنات، ديروا بركة هذه الوصفة وماكمش رايحين تندموا خلاه. انا ديما كيما هكا نرنخها بما زهر بالما يتغالى وشوية قارص، ثاني ذاك الماء نكون طيبت فيه. عود تاع قرفه والاخر. المهم راكم على بالكم، يعني شاركتها معكم، تلقوها الفيديو السابق. واش راكم، واش حوالكم، واش ديروا نتوما؟ كملتوا هذيك التحرحيره تاع العيد؟ شفتوا هكذا؟ والله يعني كل شيء نؤجر ان شاء الله عليه، تعب ذاك تاع العيد وراكم على بالكم. شوفوا لهنا هاهي الحنة وريتها لكم، نور القمر. المهم البنات شوفوا واش راح نقول لكم. كملنا كلش، نهار عرفه خليناه غير للعبادة، ما خدمناش فيه ياسر، ما نكذبش عليكم. هي الضغوطات هذيك جاية من وراء عرفه، من قبل عرفه بنهار كاكا. هنا واش جيت نشارك معاكم، واش شريت واش لبست واش. المهم هذاك الفراش اللي كنت شاركته معاكم من قبلها ونغلفت به الاخر، ال rideau الثاني في الغرفة تاع البنات. شوفوا لي القندوره هذه روعه روعه، القماش هذا اللي داير حاله tendance، الخياطة كيف كيف، شوية برك زربت لي الخياطة ما خيطتهاش قد يعني عند ذرعين المراوح هذوك، يعني القماش يظهر لي ما كفاش ولا ما فهمتش. هنا لتحت جاية large. شوفوا لي البنات تحفة تاع التحفة، القماش هذا هايل هايل. وشفت هذه الشلاكه ثاني حتى هي دايرة حاله tendance هذه تاع الشبكة، عجبتني في ال noir في ال blanc في البيج، يعني تهزو كامل حق تاع ربي. كاين فيهم بابوشات كيما هك، كاين ثاني فيهم صنادل ولا طرابق، كل واحد كيفاه يسميهم. هذه تاع بنتي متوسطه، شريتها غير ب100، كانوا يديروا 150، كاين يبيع فيهم. بصح الحالة الاخرى ذي دايرة تخفيضات على الكيف. شوفوا البنات هذه ثاني موديل يعني هكا جديد، مخيطه يعني قاضيه حاجة ماهيش يعني تعينه صح، خيطتها عند الخياطة. كنتو تعرفوا الخياطات هذوك يعني اللي يعرفوا صح، محكومين كامل غاشي عليهم خيطوا يعني شوفوا لي هذه البنات اوروبا هذه هايلة، شريتها الحق تاع ربي باش ما نكذبش عليكم عام الاول يا البنات، وقعدت جديدة والله لا لبستها. تما كي دخل البرد الخريف ثم داروا فيهم تخفيضات، شريتها غير ب100,000، دايرة large من تحت. شوفوا يعني لقيتها دركا على الكيف، لقيتها كيما الحسنة جديدة ما لبستهاش خلاص. ها هي جاية في ال beige وال vert، ها هي تهبل يا البنات، عجبت لي الحق تاع ربي، جاية large من تحت استيكيه على الذرعين وفضفاضين على الكيف. قال لك اللي خبى لقى، انا والله شريتها عام الاول يعني، تما كي عاد برد الحال ما لبستهاش، خبيتها درك لقيتها مع خمار هذا blanc cassé، يعني نفس ال couleur تاع الاخر الوردات هذوك اللي في. شوفوا لي هنا كي تتلبس تجي تحفة. ال sac هذا هايل، هذا يلحق ما شريتوش يعني من قبل، يعني عندي كبش عليكم. ها الصباط هذا ثاني شريته هايل يا البنات، يتلبس شغل صنداله وصباط، جاي في ال marron، عجب لي حق ال couleur هذا. ها هو بالسبت هذا ما عجبوني على كيف كيف اللبسه تاعو يجي هايل. ثاني المهم قلت لكم خرجت قبل العيد بنهار، زدت كسيت ولدي، شريت له ensemble هايل وقميص يصلي فيه. ها هو القميص نتاعو هذا على الكيف. شوفوا كنت نشري له هو كي عاد يعني اخي ما تعرفوا الولاد تاعنا ثم ربي يبارك يعني ما شاء الله يزيدوا. قداه مرة نشري له حاجة هكا يعني قدو قد ما يلبسهاش وما يتمتعش فيها وهي غالية، نروح نمدها لولد خالته ولا. المهم درك عاد نشري له حاجة كبر واسعة شوية عليه ولا كبيرة شوية عليه باه تبقى له يعني، ما فهمتوني. ها هي كي يروح المسجد يلبسهم وعلى الكيف يعني، مراوح هذه بلا ذرعينو. تشوفوا القميص الاخر به بسروالو، تشوفوا لي ensemble تاعو هذا هايل البنات. قلت انت تشري طول في ال noir، العيد الكبير الصغير شرا في ال noir ال tricot ال ensemble كامل بسروال شغل survêtement، شراها ب600,000 والله. ودركا قريب تجي ضيقه عليه، قلت له خطاك ليه من ال noir، دركا نبدلو شوية ال blanc. ها هو ضاوي والاخر فيه يعني هكا في النجوم هذوك في ال noir. والاخر لهنا هاو القميص الثاني هذا شراه له باباه بغير ب100 البنات والله، كلش يعني solde، داروا solde على الكيف. شوفوا لهنا تربطت على الكيف من هنا، هاو الطراشق هذوكا فيه جيب من فوق بالسروال تاعو. ها هو لازم نفرحوا وليداتنا كشتا يعني بحاجة بقى. احنا اصلا يعني كي نشرو نخلو يعني هيك حوانيت يديروا تخفيضات ونروحوا نشوفوا في la page كي يهبطوا يقولوا solde.